إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله من المحسنين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحابه سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب الإسلام والمعراج والبراق والعلم نافع الجمال والوفاء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشروع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم. اسمه مقدس معطر مطهر منظر في البيت والحرم. شمس الضحى بدر الدجى قدر العلا نور الهدى كسب الورى مصباح الظلم. جميل الشيم جميع الأمم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق نصره والمعراج سفره. وفوق سدرة المنتهى مقره وقال صوت نصره سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المسلمين مثل غريب الرحمة للعالمين. راحة العاشقين ضرار المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين. مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين. سيد الثقلين نبي الحرمين مال القبلتين وسيلتنا في الدارين. صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين. جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين. مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله. نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله. يا أيها المشتاقون بنور جماله بلغ الغلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا وسلاما سلاما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وأصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. يا رب العالمين يا ارحم الراحمين.
تیرے بھی فضل و کرم کو بھی عنایت خداوند کے ساتھ ہماری بادشاہ گیا اندر سبب معاف کا اہتمام کیا لوگ راستے بھی کیا سب کو اپنی بات بادشاہ سے قبولیت عطا فرما تمام کا ثواب حضور نبی کریم رؤوف الرحیم تاجدار ابو حسن سرکار دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عادت قبیلہ صحبہ نکالا فرما کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام باوجداد والدین کریمین منجمین خاطرین تمام ازواج مطہرات امہات المؤمنین تمام اولاد پاک بارگاہ نظر سے بدرجہ قبول فرما حضرات حسنین کریمین رضی اللہ تعالی عنہما کی بارگاہ قبول فرما کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام صحابی صحابیات تابعین تبع تابعین جميع ائمہ کرام مجتہدین مقاربین اولیاء اکرام کے محبوب درجہ قبول فرما وہ محبوب سبحانی ربانی حسین عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ بارگاہ قبول فرما خاص مطلب اخبار و تدلیات ہم برکات جو کسی پہلے عالم حضرت راجہ رضی اللہ علی میری احمد علی بارگاہ قبول فرما عالمی مستعملین آئندہ خدا والدہ ساتھ مسائل کو بطرمار قبول فرما مسلمین مقدار مسلمین مقدار ولكن نصر کی صغیرہ صغیرہ اپنا معاف فرما نیک اعمال کی توفیق عطا فرما تمام حاضرین زائرین زائرات کی نیک حاجات کو پورا